ترى باش بلي قداش الوقت. اي هكا وصلنا، ولينا في مرحلة تسال صاحبك على معلومة ما يجاوبك كان ما يشاور ChatGPT. ولينا نعملوا عليه بطريقة مبالغ فيها لدرجة ولينا نسالوا فيه على اتفه الحاجات. والحق هذه كارثة بشريه. الذكاء الاصطناعي كيما سكينة في يد صنايعي تقص اللحم وتعمل عجب، اما في يد الغافل تجرحه. كانك تهز في informations ب copier-coller وتحط من غير تخمام. نحب نقول لك راك في منطقة الخطر، مخك لنا ما عادش باش يعدل على شيء وباش يستانس بالبخل. المخ اللي ربي عطاهولك باش تفكر وتنتج بيه، باش يصدد اللي جاي يتعمل باش يعاونك، مش باش يبخلك على ابسط الحاجات. لا لا، بالكم باخر احصائيات شنو هبط يا سيدي بن سيدي؟ قال لك الجيل Z والا Gen Z الجيل الوحيد اللي يعتبر ابهم جيل، سامحوني نقصد اقل ذكاء. بطبيعة الحال هذه اخر دراسة خرجت في اول 2026. يا GPT، كملت الفيديو، شنو نعمل تو؟ يا ناس الهدرة، اعملوا like و follow باش يوصلكم الجديد.